شوف، هذا عندنا قفل مقفول، هذا قفل مقفول، راح نفتحه بيمن؟ بالورقة. باوع هنا، هنا باوع، هاي الورقة انت تشوفها، تلاحظ تطبقها اول طبقة والنوب الطبقة الثانية بالعكس. شوف شلونها، هاي صارت طبقتين، واحدة عكس الاخ. تجي الشق هاي، اذا كان مفتاح ضاع مالتك، بدون ما تكسر القفل، شفتها، تطبقها طبقة صغيرة، هاي طبقة صغيرة، شفتها، وطبقة الثانية هنا بالاخير صغيرة. تجي هذا باوع له، مقفول ما ينفتح القفل، بدال ما تكسره خلي الورقة بيه. باوع، خليت الورقة، ما فتحتها هسه بالورقة، عيفه. شو تسوي؟ تجيب المفتاح مالته وتفتحها. اها، فتح هسه بالمفتاح.